كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا